وفعلًا ده اللي حصل، اضطريت برضه إن أنا أروح عند أختي وأنضّف لها الشقة وأطبخ وأغسل مواعين وأعمل كل شغل البيت وأطبخ كمان عشان إخواتي، وفي آخر اليوم آخُد الأكل وأنزل أرجع بيتنا أستنى إخواتي لمّا يرجعوا من الشغل عشان ياكلوا، ولمّا عرفت إنها حامل كانت مخلّياني في خدمتها ليل نهار، ولمّا خلّفت كانت عندها توأم بتسيبهم لي كل يوم أغيّر لهم وأأكّلهم وأشرّبهم وكمان باودّيهم يتطعّموا، كانت بتخلّيني أعمل لهم كل الشغل اللي هي المفروض تعمله، طبعًا بالإضافة لشغل البيت، كان دايمًا شكلي مبهدل وهدومي مقطّعة وريحتي مش حلوة، لإن ما عنديش وقت إني أهتم بنفسي خالص، وصحتي كانت مش حلوة ودايمًا عيانة وجسمي ضعيف، وطبعًا ما كمّلتش تعليمي لإن ما حدش مهتم بيّا، ومع أول حد اتقدّم لي اضطريت أوافق، أصل هيحصل لي إيه أكتر من كده؟ اتقدّم لي واحد على قدّه وقال إن إحنا هنقعد مع مامته في البيت لإن هو ما عندوش شقة، طبعًا وافقت وقبلت بالجواز، ورُحت لأختي قُلت لها: "أنا عايزة نصيبي من معاش أبويا عشان أقدر أجهّز نَفْسي، أنتِ خلاص اتجوّزتِ يعني ما لكيش معاش، المفروض بقى الفلوس اللي بتيجي تبقى نصيبي أنا عشان أقدر أجهّز نَفْسي." قعدت تزعّق فيّا